لو ما شفتش الحلقات اللي فاتت من حكاية شوان هتلاقيني سايب لك الرابط بتاعها تحت في وصف الفيديو. ودلوقتي خليني اقول لك ابرز احداث الحلقة اللي فاتت. شفنا شوان بعد ما ساب المدينة بتاعته وسافر في القطر وانقذ البنت في القطر بعد ما العصابة كانوا عايزين يقتلوها، وكمان راح لبيت المعلم جياو عشان يتجوز بنتهم، بس هم هناك اتريقوا عليه وقل منه جامد. وبنتفاجئ ان البنت اللي انقذها بترجع له تاني وجدها بيطلب منه انه يتجوزها. وشفناه كمان لما علم على المعلم وروق عليه. فيا ترى بقى ايه اللي هيحصل تاني؟ ده اللي هنشوفه دلوقتي يا صديقي. اذكر الله وصلي على النبي ويلا بينا نبدأ الحكاية. وبنرجع نكمل حكايتنا بعد ما سيبنا شوان بيلبس البدلة في المحل، والرجالة اللي بيطاردوا يوهان شافوها ورايحين يمسكوها، بس يوهان بتروح تستخبى منهم في الأوضة اللي بيغير فيها شوان. فبيقول لها يخرب بيتك انت اللي جابك هنا، فبتكتم بقه بايديها وبتقول له اسكت خالص، بره في رجاله بتطاردني وعاوزين ياخدوني، وانت دلوقتي هتروح تساعدني وتجيب لي هدوم تانية عشان البسها عشان ما تكشفش. فبيتسحب شوان وبيروح ياخد فستانين من غير ما الرجاله تشوفه وبيرجع لها بيهم. فبتبدا يوهان تغير هدومها، بس بعد ما بيسمعوا صوت الرجاله بره بيقولوا ان دي الاوضه الوحيده اللي ما بصوش عليها. وقبل ما يفتحوها يوهان خدت شوان بالحضن عشان ما تبانش. فالرجاله لما بتشوف المنظر ده بتتحرج وبتقفل الستاره بسرعه، وبكده يوهان قدرت انها تضحك عليهم. بس شوان اتصدم من اللي عملته وما كانش قادر ينطق، ولما بيفوق من صدمته بيقول لها ده ما كانش اتفقنا، انت كده هتخليني اطلب مبلغ اكبر. فيوهان بتقول له خد اللي انت عاوزه بس خلص مهمتك الاول، انت هتفضل الليله دي معايا وهنقضيها بشكل مختلف خالص. فبنشوفهم بينزلوا من العربيه وهم متشيكين قدام فندق كبير جدا، ويوهان بتمسك ايده وبتقول له يلا تعالى معايا وما تتكلمش كتير، انا هتولى المهمه دي. فبيحس شوان بشعور وحش جواه وان في حاجه هتحصل. فالناس اللي في الحفله لما بيشوفوهم سوا بيفتكروهم متجوزين جديد، وبتطلع ياو موجوده في نفس الحفله دي وبتشوف شوان معاها، فبتتعصب وبتقول الواد ده تاني وكمان المره دي مع يوهان بنت عيله شياو المعروفه. فالواد اللي معاها بيقول لها سيبيه وتلاقيه بيتفشخر بنفسه عشان ضرب الرئيس فبتشوفه اخت تشين وبتشبه عليه. فبتقول لاختها بصي كده مش اللي هناك ده شبه شوان؟ فاختها بتقول لها لا يا اختي ده مش شبهه، ده هو شوان بشحمه ولحمه. الواد ده اخر مره قال لي انه هيروح عشان عنده حاجه مهمه، بيعمل ايه دلوقتي مع البنت يوهان دي الله اعلم. فبيجي واحد من الحفله وبيقول له يوهان ما تعرفناش من اللي معاكي ده. فبتقول له ده صاحب شوان وكان بيدرس بره زيي وجه معايا دلوقتي. فالشخص ده بيوجه كلامه لشوان وبيقول له اكيد انت طالب متفوق جدا لانك درست بره. فشوان بيتوتر وبيحس انه مش عارف يتكلم ويكمل في الكذبه بتاعتها، بس بتيجي ياو من وراهم وبتقول لهم ده واحد جاهل وفلاح وكمان جاي من الارياف، ومعرفش ازاي جات له الجراءه يكذب ويقول انه كان بيدرس بره. انا اول مره اشوف بجاحه للدرجه دي. فبتبص لها يوهان بشر وبتقول لها انت يا بتاعه انت الزمي حدودك واعرفي ان اللي بتتكلمي عليه ده يبقى صاحبي. فالشخص اللي واقف معاهم بيقول لياو انت تقصدي ايه بكلامك ده؟ هو انت تعرفي السيد شوان قبل كده؟ فبتقول له انا عارفاه عز المعرفه، لسه من 4 ايام كان عايز يخطبني وكان ناقص يبوس رجل عيلتي. فبيكمل الواد اللي معاها وبيقول لها ان الفلاح ده عاوز ينسب نفسه لاي عيله كبيره وخلاص، ولما عيلتنا رفضته وجاي دلوقتي يمثل دور راجل من بره علينا عشان يتلزق في عيله شياو المره دي. فواحده من الناس بتقول لهم لا ده شكله وسيم جدا مستحيل يكون من الارياف. فبيرد عليهم واحد تاني وبيقول لهم لا كلامهم صح، انا شفته فعلا في بيتهم في الوقت ده. فبنشوف اخت تشين بتراقب الموقف وبتقول لها احنا هنسيب الناس عليه كده ولا هندخل نساعده؟ فبتظهر جيانج وبتقف قدام شياو وبتقول لها الكلام اللي بتقوليه ده كده، انا معرفش ازاي الشر ده كله مدفون جواكي. فبتقول لها ياو انا قلت ايه غلط يا اختي؟ مش عشان غير هدومه ولبس نضيف يبقى هيغير من شخصيته الحقيقيه، لا هيفضل فلاح. فبتتعصب جيانج وبتقول لها والله ما في حد هنا حقير ومنتن غيرك انت وعيلتك، وهتتحاسبي على جرأتك في غلطتك في سهر عيلة جيانج. فكل الموجودين بيتصدموا من كلامها ومش مصدقين ان شوان هيبقى سهر العيلة جيانج. بس يوهان بتاخده بالحضن وبتقول لهم ان الراجل ده يخصني. فجيانج بتتعصب منها وبتقول لها انت ما سمعتنيش يا حبيبتي ولا ايه؟ بقول لك هيبقى سهر لعيلتي. وعشان تكمل الليله دي بتدخل البنت التالتة فيهم وبتقول لهم ولا انت ولا هي انا هاخده معايا وسعه. فبتوقفها جيانج وبتقول لها انت رايحه على فين؟ مش انتوا عاوزين دليل على كلامي؟ فبتمسك ايد شوان وبتروح تبوسه من خده وسط صدمته. فبيبعد شوان عنها وبيقول لها انت ازاي تعملي كده قدام الناس؟ انت اتجننتي ولا ايه؟ فبترد وبتقول له كده
كده هتكون جوزي المستقبلي وكنت بثبت للناس بس كل اللي بيحصل ده ما بيغيرش حاجه بالنسبه لتشين. فبنلاقيها بتمسك ايد شوان وبتقول لهم خلصتوا قله ادب خلاص، برضه هيروح معايا انا. بس يوهان بتكلبش فيه وبتقول لها بس هو وعدني ان الليله دي بتاعتي، فاتفضل بقى يا شوان قول لهم هتختار تروح مع مين النهارده. وجيانج بتبص له بكل شر وبتقول له يلا جاوب يا باشا. فبيبص شوان عليهم وهم عاملين عليه عصابه ومحاصرينه، فبيتوتر وبيقول لهم الحقيقه الاختيارات دي للعيال الصغيره، انا مش طفل يا جدعان. فبتزعل تشين وبتقول له انت خيبت ظني فيك، وبتاخد بعدها وبتمشي. وده طبعا بيزعل شوان لانه في الحقيقه ما كانش عايز يزعل حد، بس مش عارف يعمل ايه مع ولاد المجانين دول. بس اول حاجه بيفكر فيها انه يروح ورا تشين دلوقتي ويصالحها ويسيب الاتنين التانيين دلوقتي. فالباقي بيروحوا وراه، بس قبل ما جانج تمشي بتقول لياو لو فكرت تقربي من شوان او تقولي له نص كلمه مش هرحمك ساعتها. وبعدها بتستغرب ياو الواد شوان عرف الناس الكبيره دي منين وبيتحمقوا له كده. فبيجي الواد اللي معاها وبيقول لها انا عاوز اقول لك اني سمعت ايه على شوان، انا سمعت ان بعد كام يوم هيروح عشان يزور عيله وو، وساعتها اكيد عيله وو هتفرمه ومش هيخرج منها سليم. وبره عند شوان اللي بيحاول يراضي في تشين وبيقول لها اسمعيني انا ما اقصدش كل اللي حصل ده. فاختها بتقول له يعني دي جزاتها دايما انها قلقانه عليك. فبيبص شوان وراه وبيلاقي يوهام مع الجنج وجايين في ديله، فبيقول لهم انتوا لازقين فيا كده ليه؟ كل ما اروح حته تيجي ورايا كفايه كده. فبتقول له الجنج ما ينفعش اسيب اي مكان موجود فيه سهر عيلتي، لازم اكون معاه. ويوهان هي كمان بتقول له وانت دلوقتي صاحبي يبقى لازم ابقى معاك وما سيبكش. فبيجي واحد عشان يقول لتشين على المزايده بتاعت اجتماع النهارده، فبيبص لشوان وبيقول له انت مين اللي سمح لك تدخل هنا؟ فشوان بيقول له ليه ما ينفعش ادخل ولا ايه؟ فبيقول له ايوه ممنوع دخول اي حد غير اصحاب المستويات العاليه. انت بقى يا حبيبي ايه المؤهلات اللي عندك عشان تيجي وتشرفنا هنا؟ فبيبصوا له الجنج ويوهان وبيقولوا له بلاش تعرف ايه مؤهلاته عشان انت اللي هتزعل في الاخر. فبيبتسم شوان بسماجه كده وبيقول له قلت لي انت بتسال على مؤهلاتي مش كده؟ فالواد بيتوتر وبيبص على الناس التقيله اللي معاه وواقفه في صفه وبيقول انا الاحسن ما اعملش مشاكل معاه واتجنبه خالص دلوقتي. فبيروح يقول لتشين ان الناس كلها مستنياها بره والاحسن انك تيجي دلوقتي عشان تتناقشوا عن التعاون اللي هيتم ما بينكم. فبتروح معاه تشين وبيمشوا سوا وشوان بيبص عليهم ومستغرب الولد ده ولسه هيتحرك ويمشي، فبتقفشه اختها وبتقول له رايح على فين؟ مش كفايه مشاكل كده لحد النهارده؟ فبيكسفها شوان وبيقول لها انا رايح الحمام يا اختي، عايزه تيجي معايا ولا ايه؟ فالبنت ما بتقدرش تتكلم من الاحراج، بس هان بيرفع ايده وبيقول له استنى يا صاحبي خدني معاك. ولما بيروح الحمام بنلاقيهم بيراقبوا تشين والراجل اللي معاها وهو بيعرض عليها العقد وبياخد العصير عشان يدولها، بس الغدار بيحط لها ماده غريبه من الخاتم اللي لابسه وبيقول لها اتفضلي يا هانم اشربي العصير الاول واسترخي كده عشان نعرف نتكلم وندردش مع بعض. فبيجري شوان يفتح الباب بهمجيه وبيقول لها اوعي تشربي من العصير ده، الواطي ده حط لك حاجه فيه. فبيستخدم قوته وبيكسر الكوبايه اللي في ايديها وبيخلي وش الراجل ده يجيب الوان الطيف. فبيجلون الراجل على الحوار ده وبيقول له ايه الهبل اللي انت بتقوله ده؟ احنا قاعدين عشان نتفق على التعاون اللي هيتم ما بيننا وبنكتب العقد. فبتتضايق تشين وبتقول لشوان ايه اللي انت بتعمله ده؟ السيد ليو راجل محترم وساعدني، بطل بقى المشاكل اللي ما وراكش غيرها دي. فليو بيعيش الدور وبينتهز الفرصه وبيقول لها انا ماشي يا ستي بلا رمي جتت، نبقى نتفق على الشغل بعدين باي من غير سلام. فبتتضايق تشين وبتقول لشوان انت بوظت شغلي مع ليو وده كان هيفرق كتير جدا في مسيرتي المهنيه. فبيقول لها بس انت ما تعرفيش نوايا شريره ليكي انا شفته. فبتقول له لو سمحت بعد كده ما تتدخلش في شغلي وبتسيبه وبتمشي. فهان بيقول له ايه يا صاحبي هتسيبه ويمشي كده؟ فبيرد شوان وبيقول له يبقى لسه ما تعرفنيش، وبيروح يقول له حاجه في ودنه وهان بيقول له ايوه كده اديني. وعند ليو بنلاقيها يفرقع من الغيظ عشان شوان ضيع عليه الفرصه اللي كان هيستغل تشين فيها، وبيقول بغضب جحيمي الواد ده لازم اقتله واشرب من دمه. ومن وراه بيكون هان ماسك التليفون وبيصور كل اللي بيتقال صوت وصوره. وقبل ما المذاب بتاع ليو يبدا بيروح هان يقول لشوان على اللي حصل وانه صور كل حاجه زي ما توقع بالظبط. فبيطلع ليو بعدها على المسرح عشان يبدا المذاب بتاعه والناس كلها عماله تسقف له ومبسوطين بيه، وده طبعا بيفرح ليو جدا وبيتفشخر بنفسه لما بيشوف نظرات الناس ليه، وبيقول في باله بشر ان تشين قريب قوي هتبقى لعبه في ايده. فبيرجع تاني يتكلم في المايك وبيعرف الناس ان الرسومات الثلاثيه بتاعت شركته هتبدا تتعرض قدامهم دلوقتي. فهان بيقول لشوان العرض هيشتغل يا صاحبي اتفرج على اللي هيحصل. فبيشغل لياو العرض وبياخد الصدمه في وشه لما بيتعرض الفيديو
بتاعه وهو بيكلم السكرتيرة وبيحكي فيه على كل اللي كان هيعمله في تشين، وانه عاوز يخلص على شوان اللي قفش الحوار وبوظ له كل حاجة، والناس كلها بتتفرج والصحافة بتصور اللي بيحصل ومش مصدقين ان ليو طلع حقير كده، وهان مش قادر وهيعملها على نفسه من كتر الضحك. فبيتجنن ليو وبيقول للرجالة يلموا الكاميرات اللي صورت الكلام ده. اما جانج ويوهام مبسوطين من اللي حصل وبيقولوا لشوان انت اكيد اللي عملتها يا مصيبة، فبيقول لهم بثقة عيب عليكم، امال هسيبه يغدر بحد تبعي ولا ايه؟ دي اقل حاجة يستاهلها. فبنلاقي تشم متضايقة وحزينة وبتقول لاختها وشوان يلا عشان نمشي، وفي العربية وهم مروحين اختها بتقول لها ازاي واحد زي ليو يطلع بوشين كده قدام الناس، الواد ده لازم يتعاقب سواء عقاب تربية او على اللي كان هيعمله فيكي. فبتبص تشم بحزن وبتقول انا كنت حاسة ان نوايا مش كويسة بس انا كدبت نفسي، انا ما كنتش اعرف انه ممكن يوصل للاساليب الدنيئة دي. فبتبص لشوان وبتقول له انا اسفة، ما كانش ينفع افقد اعصابي عليك وانت كنت عاوز تحميني. فبيرد شوان وبيقول لها يا ست ما تكبريش الموضوع، كده كده لو حصل اي حاجة واجب عليا ان احميكي. وفجأة بتيجي عربية من وراهم وبتخبطهم، فبنشوف اللي نزل منها المعلم ليو وبيقول لهم بقى شوية اوغاد زيكم يعملوا فيا انا كده. فبتزعق فيه اختها وبتقول له انت واحد ما عندكش اصل وكنت ناوي على الغدر. فبيتعصب ليو وبيقول لها هو انت كنت فاكرة ان احب اختك ولا ايه؟ هو ده اخرها معايا، هي كانت شايفة نفسها فاهمة في التجارة وتقدر تنافسني، وكمان جايبالي المتخلف اللي ماشي معاها ده. فبيتعصب شوان من كلامه وبيكون على تكة عشان يروح يكسر له دماغه. فبيلاقي تشين بتقول له انا كنت ساذجة في الاول لما سبت الكائن ده يعيش، وبتقول له انا بقول لك اقتله دلوقتي وانا هتحمل كل العواقب. فبيفرح شوان وبيقول لها انت تؤمر يا فنانة من عينيا، انت ما تعرفيش انا كنت مستني اللحظة دي قد ايه. فصاحبنا ليو بيفكر ان شوان من العيال التوتو وهيعرف يخلص عليه بسهولة، بس هو في الحقيقة ما يعرفش اللي مستنيه. فبيروح يستخدم قوته وبيقول له تعالى لي عشان محدش هيتقتل غيرك الليلة دي. واول لما بيهجم على شوان بياخد الصدمة لما بيلاقيه بيصد كل هجماته بسهولة وما بتأثرش فيه. فبيستغرب ليو مش مستوعب ان هو كمان فنان عسكري، بس برضه ما بيتخيلش ان قوته ممكن تكون بالجبروت ده. فبيكرر نفس الهجوم عليه من تاني. فبيقول له شوان تعالى لي بقى عشان انا سكت لك من الصبح وجبت اخري، وبيرزعه بالبوكس التمام بيصفي اسنانه كلها ولسه هيكمل دب فيه، بس فجأة في حد بيهجم على شوان من ناحية تانية ومغطي نفسه بوشاح ومش عارفين هو مين، وبياخد ليو بعدها وبيمشي. وشوان مستغرب جدا مين اللي قدر يستخدم هجوم التسلسل وعنده القوة دي. فبتتعصب تشين عشان ليو ما اتقتلش وبتقول له ده اكيد ملك السيوف اللي اسمه سون جي، هو اكيد اللي عمل كده. فيا ترى بقى هيطلع مين ملك السيوف ده، وهل قوته هتقدر تتفوق على قوة شوان اللي محدش يقدر عليها؟ ده بقى اللي هنعرفه في الحلقات الجاية، وهنشوف اعداء شوان ناويين له على ايه. فما تنساش بقى انك تحط لايك وتشترك في القناة عشان تشوف كل حاجة جديدة تنزل بإذن الله. اذكر الله وصلي على النبي. اشوفكم الفيديو الجاي، سلام.